السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الحصة الرابعة من درس التنفس عند الكائنات، التنفس في أوساط مختلفة، la respiration dans différents milieux. شفنا في الحصص الفايتة la mise en évidence de la respiration dans le milieu aérien, chez l'homme, chez le criquet et chez les plantes aériennes. On a utilisé deux choses, l'eau de chaud et l'oxymètre, pour mettre en évidence la respiration chez les êtres vivants. إذا غنستمروا في الكشف عن التنفس عند الكائنات الحية. نشوفوا التنفس في الماء أو في الوسط المائي. غنستعملوا دائما لو دو شو اللي هو الماء الجير، ونستعملوا الأكسيمتر. كوم اكتيفيتي نيميرو 4 غادي نشوفوا الوضعية اللي كتشوفوا في الصورة. Dans un récipient fermé, on place un poisson vivant avec de l'eau et on mesure le taux de O2 avec un oxymètre. إذا كنوضعوا السمكات أو السمكة في واحد الإناء اللي هو مصنوع لهذا الغرض لي الأوكسيمتر باغ ان سوند، يعني كيكون مرتبط بواحد بالأوكسيمتر بواحد لاصوند اللي هي مجس كيتحسس نسبة الأكسجين وسط الماء، يعني نسبة الأكسجين الدائب في الماء طيلة واحد المدة ديال التجربة اللي هي كما كتشوفوا في المبيان 600 secondes. Le graphe au-dessous montre l'évolution de taux de O2 avec le temps. إذا هذا لو غراف كيبين تطور نسبة الأكسجين الدائب في الماء، ولكن لاحظوا كاين جوج ديال المنحنيات، الزرق والبرتقالي. علاش كاين جوج؟ لأن كاين جوج تجربات. التجربة الأولى كنديرو فيها افيك بواسون، هذه كتسمى تيست، كنختبروا التنفس عند السمكة طيلة مدة التجربة. وعندنا سون بواسون بحال هاد التجربة هادي، سي لا ميم شوز، ولكن سون بواسون مكاينش السمك في الإناء، هادي كتسمى تيست. نشوفو عاوتاني بالنسبة للدوشو، يعني اش كنديرو هنا؟ اون ميلونج دو لو دو ريسيبيون افيك دو لو كي سو تروف دو لو ريسيبيون. إذا كناخدو في تي صفر بداية التجربة، كناخدو الماء في بداية التجربة وكنخلطو مع ماء الجير، وكنعاود نخليوه حتى لنهاية التجربة، نهزو الماء عاوتاني ونخلطو مع ماء الجير، وكنشوفو النتائج. نشوفو لي كيستيون اللي غنجاوبو عليهم باش نرجعو للتجربة نشوفوها. Qu'est-ce que vous remarquez pour l'évolution de la teneur en O2 dans les deux expériences؟ يعني اش كتلاحظوا بالنسبة لتطور نسبة الأكسجين في التجربتين بجوج. Relevez les résultats observés sur l'eau de chaud في التجربتين بجوج في la fin de l'expérience حتى هي. Qu'est-ce que vous déduisez؟ ماذا تستنتجون؟ نشوف السؤال الأول بالنسبة لتطور نسبة الأكسجين. عندنا واحد النقيطة السوداء هنا، حطيتهم هنايا باش يبان المتتبع أو التلميذ. بالنسبة للسون بواسون عندنا هنايا تقريبا هنا 21% بداية التجربة بالنسبة لكلهم بجوج لي دو زيكسبيريونس، لا تيست لا سون بواسون لا افيك بواسون. ابخي à la fin de l'expérience عندنا واحد النقيطة أخرى هنايا. إلا قارنا هاد نديرو إسقاط أفقي، كنلقاو بأن هاد النسبة اللي كاينة في الآخر ديال التجربة مع بداية التجربة هي نفسها. دونك لا تونور أو لو طو دو O2 ريست ستابل، والخط كيبان لنا أو المنحنى كيبان لنا أفقي. بالنسبة للحالة الثانية البداية تقريبا 21%، وفي لافان إلا بدنا إسقاط أفقي كنلقاو تقريبا واحد 11%. إسقاط أفقي كنلقاو 11%. دونك لا تونور أون O2 ديميني ولا أديميني. بالنسبة لو دو شو، l'eau de chaud عندنا مكتوبة هنا في لا غومارك. لو ميلانج دو l'eau de chaud de récipient à la fin de cette expérience اللي هي avec poisson avec l'eau de chaud rend l'eau de chaud trouble. إذا فوقاش كيتعكر ماء الجير؟ في الحالة اللي فيها السمكة. إذا يتعكر الماء الجير في الحالة اللي فيها السمكة، أما اللي ما فيهاش السمكة ما كيتعكرش. عندما نخلط الماء اللي كاين فيه هنايا في الإناء مع ماء الجير في الحالة واحدة باش كيتعكر. أما البداية كيفاش كيكون ماء الجير؟ كيكون لامبيد، يعني البداية كيكون لامبيد. نمشيو دابا لي ريبونس. La teneur en O2 dans le récipient diminue en fonction du temps avec expérience avec poisson، هذه اللي هي avec poisson. Et dans le témoin la teneur reste stable. هادو هما الكلمات اللي خصهم يتذكروا لنا فاش في الجواب.
2. Le mélange de l'eau d'eau chaude avec de l'eau de récipient. جوج حالات عندنا. Avec poisson, l'eau d'eau chaude troublée. Sans poisson, l'eau d'eau chaude reste limpide. يعني ما كيتعكرش عندما نخلط الماء مع ماء الجير بطبيعة الحال. دابا هاد النتائج خصنا نفسروها. خصنا نفسروها باش ندوزو للاستنتاج. كيس كو فو ديدويزي يعني كاين واحد السؤال قفزنا عليه وخلطنا مع لا كونكلوزيون. La cause de cette diminution, c'est que le poisson absorbe l'eau O2. يعني انخفاض نسبة الأكسجين في التجربة اللي فيها السمكة. في هذيك المدة ديال التجربة اللي هي 600 سكوند السمكة خدات نسبة من الأكسجين الدائم في الماء. إلا بغينا نعرفو شحال خدات كنديرو 21% ناقص أو 20 على حسب الإسقاط اللي درنا ناقص 11% هي 10% خدات 10%. بالنسبة l'eau de chaux troublée dans l'expérience avec poisson بطبيعة الحال test car قلنا troublé car le poisson rejette le dégage dans l'eau le CO2 يعني طرحات المدة ديال التجربة والسمكة كتنفس هنايا تطرح نسبة من الأكسجين وبالتالي كيولي الماء كثير فيه عفوا CO2 فيه واحد لا تونور تري إلفي en CO2 هي اللي عكرت لنا ماء الجير. دونك إلا جمعنا هاد لي دو اكسبليكاسيون كنوصلوا لواحد لا كونكلوزيون على السمكة que les poissons respirent dans l'eau et cela en absorbant le O2 dissous dans l'eau et en y rejetant le CO2. إذا نفس الاستنتاج السابق كنستنتجوا بأن السمكة في طيلة المدة التجربة أو حتى في الطبيعة respire يعني تتنفس. فين؟ dans l'eau. C'est une respiration aquatique. كيفاش كتنفس هاد السمكة هادي؟ هل الجواب الأحمر en absorbant le O2 يعني كتاخد الأكسجين الدائم في الماء. y rejette يعني كطرح في الماء لو CO2 حتى هو كيكون ديسو dans l'eau حتى هو كيكون دائم في الماء. هذا هو الاستخلاص اللي وصلنا للسمكة وإلى حصة مقبلة إن شاء الله.